تحيه للحضور الكريم. المهم غير اول بان هذه النقطه ماشي نقطه يعني اساسي في جدول الاعمال، ولكن هي مهمه. علاش مهمه؟ لان حنا دائما كنقولوا بان كنبنيو على التراكم. ياك المشكل دابا ماشي مشكل ديال الاخ ولا الفريق اللي تقدم يعني باسئله كتابيه، ولكن هو مشكل ديالنا كامل. علاش المشكل ديالنا كامل؟ انا قبل ما اتفقنا على شي حاجه اليوم كنقدروا نبنيو عليها المستقبل وبدون اي مشكل. هذا المشكل بالضبط ديال الاسئله الكتابيه كنظن بان القانون واضح فيه. ياك حيت ملي كنقارنوا الاسئله الكتابيه مع النقاط اللي كتبرمج في جدول الاعمال كنلقاو كاين واحد جوج توابع. بالنسبه للنقاط اللي كتعلق بجدول الاعمال فيها واحد التاريخ هو كيشكل اكراه، ولكن هو نفسه غير كافي. شنو هو التاريخ ديال 20 يوم؟ يعني من المفروض ان الاجتماع يعقد، يعني المكتب المسير الاجتماع ديال المكتب يحدد مشروع ديال جدول الاعمال ديال الدوره ويسلموا قبل من 20 يوم للسلطات الاقليميه. مساله واضحه. اذا ما يمكنش نصيفط في 20 يوم مثلا، نصيفط قبل من الاجتماع ديال المكتب ممكن، ويقدر يتعطاني هذا المبرر ديال راه المكتب اجتمع وراه عد يعني جدول الاعمال وراه نسلوا للسلطه المحليه الى اخره، ماشي اشكال. ولكن ملي كيتعلق الامر بالاسئله الكتابيه كنظن بان هذا الموضوع سبقنا تداولنا فيه في الجلسه السابقه، راه كاين المده ديال الشهر. الاسئله الكتابيه ما فيها حتى اكراه باش نكونوا واضحين. الماده 46 واضحه، تسجل هذه الاسئله في جدول الاعمال دوره المجلس الموالي لتاريخ التوصل بها، شرط ان يتم التوصل بها قبل انعقاد الدوره بشهرين على الاقل. بمعنى انه اللي باغي يدير اسئله كتابيه يقدر يصيفط قبل من الشهر، مي عنده الحق حتى الحدود الشهر يصيفط الاسئله الكتابيه المفروض انها تبرمج في جدول الاعمال. بمعنى ان الرفض بالنسبه لي الرفض ديال هذه النقاط هو رفض غير قانوني. باش نكونوا واضحين خصنا نحسموا في هذه النقطه هذه، نحسموا فيها باش ما تتكررش. لان بدانا غادي نطرح اسئله كتابيه، الاخت غادا تطرح اسئله كتابيه، واحد اخر غادي يطرح اسئله كتابيه، باش ما نبقاوش نعيشوا هذه الوضعيه هذه. كل ما طرحت اسئله مثلا السي جمال اللي كنصيفطوا فوقاش العماله كصعب علينا باش عاوتاني نديروا تطبيق مجال، حيت الجلسه الكتابيه عندنا جلسه خاصه. حنا صيفطنا العماله لانها تكون جلسه فريده، جينا نقولوا حنا عندنا جلسه اخرى. ومن هذا الباب كما كيقولوا غادي نبداو نحاولوا شويه نعطلوا. كان الموضوع اللي تداولات فيه وسائل الاعلام اللي هو ديال خليني نكمل الله يخليك. الموضوع ديال اوزون ديال التدبير ديال النظافه، واش حنا كاعضاء ما من حقناش ناخذ فيه معطيات؟ واش ماشي كان من المفروض ان في هذه المداولات ديال المجلس تم احاطه الاعضاء بمعطيات؟ واش من المفروض اننا ناخذ المعطيات من الاعلام على برا، ناخذ المعطيات من القهاوي؟ المفروض ناخذ المعطيات بشكل رسمي وناخذ في اجتماع رسمي. في جمال الزهد يدير ناخذ معطيات بشكل رسمي. خصها تعطي الاعضاء. حنا اعضاء عباد الله داخل هذه الجماعه، كاين مشكل كيتكلم عليه الاعلام ما عندناش عليه معطيات. واش نستندوا المعطيات ديال الاعلام ونبنيو موقف؟ واش نستندوا الهضره سمعناها في القهوه ونبنيو موقف؟ دونك هذه ضروريه. بالاضافه الى هذا، اذا سمحتي لي، بالاضافه الى هذا، لان هذه عندها علاقه دابا بحوايج اخرى باش نكونوا واضحين، هو الضعف وهذه سجلناها ومازال كنقولوها ديال الاشراك ديالنا كمكونات يعني داخل هذا المجلس، والاشراك كذلك ديال المواطنين. وواحد التعامل اللي كيتم التعامل به معنا للاسف تعامل كيعكس واحد المشكل يعني في التدبير الديمقراطي الاختلاف. راه البشر مختلف باش نكونوا واضحين. دابا اسمح لي نكمل. البشر مختلف بالاحرى في الراي. احنا كبشر نحن مختلفين بالاحرى في الراي العادي جدا نكونوا مختلفين، ونقدروا نتفقوا في حوايج ما نتفقوش في حوايج، ولكن كل ما عبرنا على راي مخالف، كل ما تعرضنا يعني نوع من العنف بالنسبه لي اللفظي، محاوله ديال البلوكيك ما تاخذش المداخله الى اخره، وهذه اساليب غير مقبوله. كنضيف عليها هذا التعامل الديمقراطي وعدم احترام القوانين. عدم احترام القوانين بالنسبه لي النقطه اللي طرحت دابا، ياك؟ وكذلك حنا رسلنا مراسلات طلبات ديال التدخل لم نتلقى جوابا، تلقينا جوج الاجوبه للاسف، وعده مراسلات كتمشي للرئيس ولا نتلقى جوابا. علما بان هذه المراسلات راه ماشي غير ديالنا، راه حنا المواطنين عندهم مشاكل ديال المدينه كيعبروا عليها.
قلب باش تعرف، ماشي تسولني انا، قلب باش تعرف شنو المراسلات اللي جاوبتي عليها والمراسلات اللي ما جاوبتيش عليها. كنزيد موضوع اخر هو هذا المشكل اللي تم دابا، يعني ديال امتى توصلنا لجدول الاعمال. نعم توصلنا بالاستدعاء ولا الدعوه 10 ايام قبل من الدوره، ولكن القانون اخويا ما كيقولش عطيهم الدعوه ويعطيهم يعني الوثائق اللي عندها صله بجدول الاعمال حتى النهار الاخر اللي تيجيو للدوره. اليوم كناخذوا جوج الوثائق عندها علاقه بالدوره حتى كنحضروا. كيفاش غنبنيو حنا راي في مشروع ديال دفتر تحملات؟ اذا اشنو نجيو نصفقوا نقولوا نعم والله يعاون، او لا نرفضوه رفض يعني عدمي. الا ما قريتوش وقلت لا راه غنكون عطيت موقف عدمي ما مبنيش على شي حاجه. المفروض نتوسطوا بالوثائق في الوقت المناسب بمعنى 10 ايام قبل الدوره باش نناقشوها وباش نقدروا اننا نبنيو راي. اسمح لي نبنيو راي ونعبروا عليه. ونزيدك الا سمحتي الله يخليك. وفي هذه الوضعيه ديال المجلس انا بالنسبه لي باش نكون واضح، في الوضعيه ديال المجلس تتداخل في المسؤوليات، ماشي فقط المسؤوليه ديال المجلس، الوضعيه ديال المدينه تدخلت في المسؤوليات، المسؤوليه ديال المجلس كمؤسسه منتخبه والمسؤوليه كذلك ديال السلطات الاقليميه باش نكون واضحين. وكاين ضعف في هذا الجانب هذا نسجلوه لا في اللحظه ديال الانتخابات ولا ما بعد الانتخابات. لذلك حنا موقفنا دابا كيف مرارا يعني خدينا الصراع داخل هذه القاعه وعبرنا على واحد العدد ديال الاساليب. اليوم كنرفضوها بطريقه اخرى، يعني كنسحبوا من الدوره انسحاب احتجاجي. احنا ماشي غائبين، دخلنا الدوره ولكن هذا رد على هذه الوضعيه، وحنا مستعدين ناخذ الصراع ونبقى في عرض واحد من اجل المصلحه ديال المدينه وديال السكينه. الاستجابه الامر واضح صافي كل حاجه ما نضربش عليها. كاين المسير يرد عليا الاستجابه ديال الاعتراض الحقيقه الظروف حتى والله واللي كيتسجل الزهراني يسجل بانه انسحاب احتجاجي ويسجل كل الدواعي اللي عبرنا عليها. راه يدير حوالو جوج دقائق ولا عندنا 4 دقائق نشوف حالنا ما جاتوش حنا عندنا وليدات.